هاد الحلقة تتهم ناس في الخارج، اجانب، ناس اجانب دازوا في المغرب او عاشوا في المغرب واقترفوا بعض الجرائم، وهذا الشيء راه كاين على الصعيد العالمي، لا في فرنسا لا في ميريكان لا في افريقيا. كاين ناس تيكونوا اجانب تيجوا لواحد الدولة يخدموا فيها او يعيشوا فيها او كذا، وحتى هما تيقترفوا جرائم وسط ديك الدولة اللي ماشي دولتهم. هادشي موجود. وكاين واحد السيد كاميروني من الكاميرون، دولة الكاميرون، طالب تيقرا في الجامعة، ولكن هو طالب وشوية مطور، تيمشي للكاميرون، تيمشي وتيجي معاه بزاف الحوايج ديال الصناعة التقليدية ديال الكاميرون، des petits bracelets، خويتمات ديال الصناعة التقليدية، الشالات، حويجات، خوامج، كذا كذا، تيجيب بزاف معاه. وخا تيقرا في الجامعة تيبقى يبيع داكشي، تيبيعو الطلبة ديال الجامعة، تيبيع، ومن تيكون عنده وقت يخرج في الشارع تيبيع داكشي في الشارع، تيخدم، من حقه يخدم. وكان كاري بوحدو في واحد l'appartement، كاري بوحدو، وكان ناشط تيخدم وتيشري من عند دوك الافارقة الاخرين تيلقاهم في الشارع، تيشري من عندهم بالجملة، اللي عنده جملة، وتيتحرك مزيان. وتعرف مع واحد المغربية في الجامعة، تعرف معها، ربط علاقة بها، ولات خليله ديالو، ولات تمشي معها الدار ديالو، دخلوا في بعض المسائل كثيرة بلا ما نذكروا النوع، وبقى معها اليوم غدا اليوم غدا، وهي تحمل منه، حملت منه. انا ما عرفتش شنو غتقول لي الطالبة، شنو غتقول لعائلتها، واش غتقول لوالديها وهي حامله، ما عرفتش اش غتقول لهم، اش غتقول لهم. حملت منه ولات لاصقاه، تتقول ليه واه انا حملت منك وخصك دير معايا شي حل وخصك تتزوج بيا وخصك كذا وخصك كذا. نسات هاد البنت بان هاد الاجنبي اللي هو من الكاميرون او اي الاجانب في اي دولة راه ديما تيخمموا في بلادهم وديما تيخمموا واحد النهار يرجعوا. هاد السيد جاي يقرا في المغرب وتيقرا في الجامعة في المغرب وتيبيع ويشري باش تيجمع فلوس، وانت تعرفتي معاه وتيخلي ديالو، شنو دابا؟ واش غيبقى معاك في المغرب ولا تمشي معاه الكاميرون؟ بقى معاك هنا في المغرب، يتزوج بك ويدير ولادو في المغرب هنايا، ما تنظنش غتمشي معاه انت الكاميرون، تخلي بلادك الكاميرون تمشي مع الكاميرون، تمشي معاه في افريقيا داخل. انا ما تحتقش افريقيا ولكن ما تقديش، ماشي بحال المغرب. احسن دولة في افريقيا هو المغرب، احسن دولة في افريقيا هو المغرب، احب من احب وكره من كره. حملت معاه، ولات معاه في صراع مستمر، وتيقول لها نمشيو نحيدوه نجهضك وداكشي، ولا انا ما نجهضوش، لا انت قلتي لي تتحبني وقلت لي تبغيني، ياك تتبغيني، اش بغيتي نحيدو هادشي اللي في كرشي، يبقى لي هادشي اللي في كرشي وكذا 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 وكذا. اش غنقول انا؟ اش داك ليه؟ واحد النهار السيدة ولا عندها 6 شهور في كرشها، 6 شهور، صافي بقى ما تحيدها محمد. واحد النهار هجمت عليه، قالت لي دارنا ساقوا الخبار وخوتي ساقوا الخبار، وقال لي دابا جاش هذا السيد ودار بك العقد غادي نذبحوك وغنديروا ليك وكذا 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 وكذا. يمكن هي كذبت عليه، لان البنت اللي تتخاف من دارهم وتتحترم دارهم وتتحبر عائلتها، وانت طالبه وانت في الجامعة وانت مثقفة وبعقلك، ما غديرش بحال هاد الزلات غديرهم انت. تمشي السيد من الكاميرون جا هنا، انا ما تحتقرش الناس ديال الكاميرون والله ما تحتقرهم، ولا افريقي جا هنا يكون حتى ميريكاني وتنقز عليه انت وانت في الجامعة تتقراي وتولي خليله ديالو وتحملي معاه انت، ما كنتي عارفه والو حتى لقيتي راسك عندك 6 شهور الله يرحمها. وحملت معاه كما قلنا، وواحد النهار تشدت معاه مزيان، وهو يضربها. تشدت معاه في واحد الوقت اللي كان هو جاي غيدخل، هو بقى تيسلت عليها، تيمشي عند واحد صاحبو، تجلس عند صاحبو 15 يوم شهر، تبقى تقلب عليه هي. الجامعة تيمشي في الجامعة تيسوسها، تيسلت عليها، ما تيجاوبهاش في التليفون، ما تسمعهاش، هي عاد طلع ليها الدم وبقات تتقلب عليه. واحد النهار تسمع عليه، بقات سامرة عليه في العمارة، سامرة عليه في العمارة فين ساكن، سامرة عليه، تمشي في الصباح تجي في العشية، تجي في 12 تجي في هذا، خصها تلاقى معاه. واحد النهار هو تيحل الباب ديال، دخل العمارة تيحل الباب ديال دارو وهي بغات تدخل معاه، خرجت ليه. على غفلة، ندخل ما تدخل، ما تدخليش، ندخل لا ما ندخلش والو، ندخل ما دفعاتو ودخلت لداخل. قالت لي انا ما غنخرجش من هنايا حتى نولد، ما خارجاش من هنايا حتى نولد، صافي ما بقى عندي فين نمشي، كرشي عندي 6 شهور في كرشي، فين غنمشي، فين غنعطي راسي، انا غنبقى جالس دارنا غيقتلوني وغيديروا ليا. قال لها مو يلا نخرجوا ونهضروا وكذا كذا، يلا نديروا هذه، لا ما بغاش تخرج ليه من الدار، وانا بقات شاده لي في الدار، دير معايا شي حل. ناض هو بغى يخرجها بالقوة، خرجها بالقوة، مشاده معاه، ضربني نضربك، خرجها قدام الباب، هو تيسد الباب وهي تتمنعو يسد الباب، وهو يدفعها واحد الدفعة مع الدروج، وهي ترمى من الدروج، طاحت على راسها وهي تموت، ضربات في راسها، طاحت ماتت. شافها هو ما كاين حد، سد بابو وسلت. الناس العمارة طالعين، شي ناس ساكنين في العمارة تيشوفوا بنت طايحة في الأرض كلها دمايات ميتة، عيطوا للبوليس. البوليس داروا معاينة وبداو البحث، بداو البحث. هاديك البلاصة منين طاحت كاين هاد الباب، هاد الباب ديال من؟ إذن كان هنا عراك هنايا، هاد الباب ديال من؟ لأن ما كاينش شي أبواب أخرى، داك الدروج تيطلعوا لذاك الباب، عاد تيطلعوا البيبان أخرين. عرفوا بأن المشكل وقع قدام ذاك الباب، قالوا ديال الكاميروني. بقاو البوليس يقلبوا على الكاميروني، قلب يا ما تقلب، قلب يا ما تقلب، اجي من هنا اجي من هنا. مشاو للجامعة تيسولوا، لقاو شي واحد من الكاميرون، عيطوا لهم داروا معاهم بحث وداك الشيء، عرفوا السيد وعرفوا الهوية ديالو، عرفوا بانه فلان اللي تيقرا في الجامعة، اللي هو ساكن تما، اللي تيبيع ويشري، اللي تيدير. الهوية عند البوليس، ولكن هو فين هو؟ السيد disparu ما بقاش بان. البوليس سدوا عليه الحدود باش ما يخرجش، ما عندوش من يخرج، لا من المطار ولا من الميناء، لان عندهم الهوية كاملة، خدوها من الجامعة، خدوها من الناس من خلال البحث اللي داروا. ولكن هو في كاين، ما لقاوش. داز عليه شي شهرين والحراسه على ديك الدار، واش غيرجع ليها ولا ما يرجعش، الحراسة على بعض صحابو. وهنا فين قلت واحد النهار تماره ديال البوليس وتماره ديال الشرطة القضائية، هي ما تيتعرق بحال هادو تيتسموا les planques، les planques تيعسوا عليه، تتعس على شي واحد، تتولي تجي في الصباح وتسمر عليه في شي قهوة، وتجي في العشية وتسمر عليه في شي قهوة، ودير كاسكروت في ديك القهوة اللي انت سامع عليه وحاضي الباب. وماشي واحد النهار المعلم ديال غيقول ليه ما لقيتوش وريحوا الارض، الو شي سامر هنا، شي سامر واحد صاحب اخر، شي سامر ولد عمو، وديما الخدمة. داز عليها واحد المدة طويلة وما لقاو عليه القبض، البوليس وجابوه، جابوه بحثوا معاه، قال لهم هذه القصة، قال لهم انا قالت لي حملت معايا وانا ما حاملاش معايا، وما عرفت مع من هي حملات، ومع كذا كذا ومع كذا، وانا غير دفعتها وطاحت وانا هربت وكذا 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 وكذا، وانا ما يصحابنيش ماتت. هنا فين تصيد، قال ما صحابنيش ماتت، انا ما بقاتش شاداني، دفعتها وبقات شدني من رجلي وسط حالتي، ومي دفعتها طاحت. اذا عدم تقديم يد مساعدة لشخص في حاله خطر، اذا من دفعتها وطاحت وبدا الدم، انت معاك l'ambulance، لا هادي لا هادي، ها وحده. ثانيا السيدة تهمك بالحمل، اذا كاين حمل، لان بعد البحث واللي داروا البوليس مع الجامعة ومع صحاباتها وداك الشيء، تاكد لهم بانه الشهود تيقولوا بان عندها علاقة به، وهي ديما هي وياه وغدا هي وياه، وكنت تدخل مع الدار وكنت تدير معاه وكنت تفعل معاه. تقدم المحكمة القتل العمد دون نية إحداثه، أي عنده القتل وما كانش ناوي يقتل. المحكمة ما رحمته شيء، ما رحمته شيء، لأنه كانت خليلة ديالو، لأنه حملها، لأن دات في كرسها 9 شهور، ولأنه اعترف بما نسب اليه، بانه دخلت عليه وغيخرجها ودخلت في الدار، قالت غنبقى هنا ما غنبقاش هنا، بحثوا معاه قال لهم كل شيء، وخرجها بالقوة وخرجها ودفعها مع الدروج وطيحها. هنا غادي شنو نقولوا حنايا؟ حنا نقولوا هو تحكم ب 20 عام، تحكم ب 20 عام، عطوه 20 عام ديال الحبس. من الزهر ديالو دوز شي 9 سنين ديال الحبس، وبقى تيقرا في السجن وتعلم العربية مزيان مع المساجن، ودوز 9 سنين وجا عفو. حنا ماشي نقولوا علاش جا عفو، كان الله يرحمه سيدنا الحسن الثاني، واحد المرة كان جا ال pape للمغرب وعفى على واحد المجموعة ديال السجناء الاجانب، وهو صدقت ليه ودوز 9 سنين ومشى في حالاته. الحلقة الاولى اشنو استفدنا منها؟ الحلقة الاولى، بنت تتقرا في الجامعه، دير علاقة مع اجنبي، ما هو كاميروني، تحمل معاه كذا كذا كذا. اذن هاد البنت تتقرا في الجامعه، بنت واعية ومثقفه وقاريه وعارفه. كانت تديرها واحد البنت مسكينه امية ما عارفه والو والو، غا تتشقى وداك الشيء، ما عارفه حتى الكاميرون كي داير ولا افريقيا كي داير، دول افريقيا كي دايرين، وتبغي شي واحد اجنبي افريقي ولا غير افريقي وتصحاب عندهم الربح. هذه لا، واعية وقاريه ومتبته، وتمشي دارتها كحلة زحله ومشات مع واحد اجنبي، وما كاين مستقبل لقدام. انا كيما قلت، واش غيديها ولا غيعيش معاها؟ واش غيدي الكاميرون غيعيش معاه هنايا؟ الا غيعيش معاه هنايا في المغرب خصو ينسى عائلته كامله، غيبقى يمشي عندها مرة في عامين ولا في عام. خصو خدمه، خصو كذا، خصو يصوب في القط، خصو كذا، خصو يجو. الا هي غتمشي مع الكاميرون بغات تصبرش تما، خصها دوز 15، بغيت نشوف امي، بغيت نشوف امي، بغيت نشوف امي. ما تما ما كاينش، الطقس ماشي هو ديالنا، والمعيشه ماشي هي ديالنا، والثقافة ماشي هي ديالنا، واعره. وهاد الدول الافارقه، الدول الافريقيه، باش تعيش بهم ماشي بحال الدول الاوروبية ولا هذا. شوية خص الواحد خصو الصبر، خصو بزاف بزاف بزاف. انا شفت غينيا équatoriale في واحد الوقت، ماشي سهل باش واحد يعيش في افريقيا. بالنسبة للمغربي ما نقدوش نعيشوا في افريقيا، الا شي واحد دا العمل، عمل مؤقت قد يخدم. اما باش يعيش تما ديما، كاينين مغربيات عايشين تما مجوجين، وكاين مغاربة عايشين مجوجين، ولكن العقل ديما في المغرب، وديما فوقاش يجي المغرب، وديما تيقول في الاخر غنمشيو للمغرب نهائيا. ماشي بحال اوروبا تيقول غيبقاو تما ديما ولا لما يكبروا. لا، تما ديما تيفكروا غنمشيو للمغرب واحد النهار نهائيا. هادشي اللي كاين. وتنحيي الجالية المغربية اللي عندنا في افريقيا وتنحييهم، وما تنقولش شي حاجة اللي تمس بهم، الحمد لله. وتنشكر الناس اللي عايشين تما، كاين عائلات عايشين تما وبخير وعلى خير، عندهم مناصب وعندهم في تجارة وعندهم هذا، ولادهم تيقراو مزيان، والله لك الحمد على اي حال. الحلقة الثانية قريبه الحلقة الاولى. هذه شنو شفنا؟ هذه الحلقة هذه شفنا منين جا الغلط. الغلط راه فهمتو منين جا. الله يرحم هذيك البنت ماتت، ولكن الغلط جا منها منها منها، هي جا منها الغلط. الحلقة الثانية، مغربية من الدار البيضاء، واحد البنت مغربية مشات هي وامها الاوريكا، عندهم الطوموبيل ديالهم. هاد العائلة هادي، هاد البنت امها، الام مطلقه ما عندهاش راجلها، وبنتها مطلقه حتى هي مطلقه. تتوقع البنت مطلقه والام مطلقه، ولكن رغم انهم بجوج مطلقات ما عندهمش عائلة كبيره. كان عندهم واحد خالتهم خت امها تتعيش معاهم، تجي عندهم ساكنه، ولكن اغلبية النهار عندهم، تعاونهم في الشقه، تعاونهم في هذه، ديما معاهم. وهما عندهم واحد المشروع مزيان ومشروع كبير يتعلق بالقفطان المغربي والتكشيطه المغربيه، ودايرين واحد ال showroom كبير تيعرضوا فيه داكشي ديالهم، وتيكريو قفاطن الناس، وتيكريو الحفلات وتيبيعوا، وعندهم مشروع مزيان ومشروع مهم وفيه فلوس ولا باس عليهم. لا بغينا نقولوا مشاو لاوريكا كما تيمشيو الناس كاملين. مشاو لاوريكا، جلسوا في واحد القهوه، كانت الدنيا شوية خاويه. هذيك القهوة اللي جلسوا فيها، جلسوا في واحد الطابله، قدامهم لهيه كانت البنت والام والخاله. مشاو، كان واحد الولد جالس لهيه، وذاك الولد تونسي من تونس، وذاك الولد كان جميل وجذاب. وماشي حنا تنقولوا تونس فيها الولاد زوينين، الجمال كاين في المغرب كامل، يا ربي في العالم كامل. حتى في المغرب راه عندنا ناس زوينين وولاد زوينين وبنات زوينين، اللهم لك الحمد. هذاك الدري كان زوين و charmant كما تنقول français، وجالس متبت تياكل في واحد الطاجين، لان تتعرفوا اوريكا من اللي تيميزاه هو دوك الطواجن اللي تيدوك الناس ديال اوريكا، زيت البلدية وكذا كذا، داكشي زوين وتقليدي. زوروا اوريكا، من يمكن لكم ذلك، زورها، مكان جميل وسياحي وتنعتزوا به. تياكل. هذوك الام وبنتها وديك خالتهم كانوا تا هما تياكلوا تيعاودوا لبعضهم شي حوايج، يضحكوا بالجهد كا كا كا، ولكن هو حيت جا مقابل معاهم تا هو تيضحك لضحكهم، لما تيضحكوا تيضحك تا هو. نعطيك واحد القضية، الا كنتي جالس في الطوبيس او راك في ال train في القطار وحداك الناس قدامك وهذا، وشتي شي وحدين تيضحكوا بالجهد، تيضحكوا ما عرفتش تيضحكوا، لما تشوفهم داك الضحك انت تجيك بحال الضحكة، واخا انت ما عرفتيش اش تيضحكوا. الا شافوك تيلقاوك انت مبسم ولا فيك الضحكة. انا تنقول الناس اللي قلوبهم سالمين وقلوبهم بويض، ماشي الناس اللي واحد تيضحكوا تقول شوف كي مصدعين الطوبيس الله يعطيهم شي مصيبة، شوف كي دايرين هانت تيضحكوا كا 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 ما يحشموا. لا لا لا، تهضر اللي قلبه سليم وهذا تيشوف واحد تيضحك تيجي هو الضحكة حتى هو يحسب لهم هما بانه تيسمعوه، هو تيضحك تيسمعوه، يحسب لهم هو تيسمع هضرتهم وهضرتهم ضحكاتو حتى هو. la scène كيفاش دازت في البحث ديال المسطره ديال البوليس اللي داروها هاد l'affaire، اللي بحثوا في هاد l'affaire من A حتى Z، البوليس اللي الشرطة القضائية ديال الشرطة القضائية اللي تيتعمقوا في البحث وتيعجبوني، تيقولوا تيصيفطوا مساطير مغرزه السيد وكيل الملك، هاد المسطره مغرزه. هادوك تيضحكوا وهو تيشوف فيهم تيضحك. بقى واحد الحديث بالعيون ما بينهم وبينه، وحديث العيون كاين، حديث العيون. شي بنت تكون جالسة ليه في ال train، شي واحد جالس هنا، ولما تثير انتباهه، لما تيبغي تقرب ليها او تقرب ليه، تيبقى غير واحد الحديث ديال العيون في الاول، حديث ديال العيون بقى ما بين ديك الام، هي باقا صغيرة ديك الام ماشي كبيرة، وما بين بنتها وما بين داك السيد. واحد الوقت ديك البنت نطلت السيارة وبغات تجيب شي فواكه من السيارة، ال fruits، بغات تجيب شي تفاح وشي banane، كانوا جابوه معاهم هو باش يكملوا ديك الماكلة ديالهم. مشات حلات ال coffre ديال السيارة وجبدات هذاك الشيء، وجبدات واحد البيدو وبقات تتكب الماء في ديك الميكا اللي فيها التفاح وفي هذاك العنب وفي هذاك ال banane باش تغسلو، تشرقت لها من التحت، طاح داك الشيء، ناض هو وجمع داك الشيء وشد ديك الميكا وقال لها قياس ليه، وبقات هي تكب ليه داك الشيء وشد داك الشيء في يدو تغسلو وجا حطو ليه في التبصيل. هنا بدات واحد العلاقة بيناتهم، قالوا لي اجي تاكل معنا، اجي هنايا. هز داك الطاجين ديالو جا حداهم وبقى تياكل معاهم، وقالوا ليه بلي انت اش تدير هنا؟ طرفوا الغديتهم، قال لهم انا من تونس وانا تونسي، تونسي مرحبا بك في المغرب، واش جيتي دير؟ جيت سائح تونسي وعجبني المغرب وسمعت على اوريكا وقريت عليها وجيت نشوفها وكذا وكذا وكذا. طال الحديث بينهم الى حين دازت واحد الساعتين، هما في القهوة تيتذكروا، هبط معاهم جنب اوريكا بجنب الماء وطلعوا تيهضروا وخلاو التليفونات لبعضياتهم. هذيك الناس نعرفوا تلاقاو، نرجعوا للحديث ديالنا، نعرفوا ديك تعرفوا معاو داك الشيء، عطاو التليفون، عطاهم التليفون، منين نتوما من الدار البيضاء؟ قال لهم انا باقي غندور في المغرب ونهار نبغي نمشي ان شاء الله باش غنركب على الدار البيضاء نشوفكم. قال لهم مرحبا بكم وهذا وهذا وهذا. دازت واحد الاسبوع هو عيط عليهم، لاباس بخير صحاب؟ قال لهم غدا غنكون في كازا. قالوا لي مرحبا بك مرحبا بك. دار معاهم rendez-vous، تلاقاو في كازا، داو للدار. السيد عندهم فيلا، عندهم فيلا وناس لاباس عليهم، وقال لهم انا راه مازال غنزيد واحد اليومين هنا في l'hôtel هنا في كازا. قال لا غتزيد عندنا، علاش غتمشي l'hôtel؟ غتزيد عندنا، مرحبا بك، حنا شعب كريم. قال بعض المرات الكرم ديالنا تيخرج علينا. وجلس عندهم في الدار وراو داوه بات ديك الليلة، وديك الليلة داروا عشاء مجموعين، وديك الليلة هو تيهضر مع المراة مع الام، عنده اتجاه ديال الام، وقالوا لها المراة بغيت انا مطلقه وبنتي مطلقه، عندنا مشروع غدا ان شاء الله غتشوف مشروع. والسيد عرضوا عليه كاع، شرب معاهم شوية، هما ناس شوية برجوازيين، ومشى الصباح داو يوريو داك ال showroom ديالو فين كاين في ال magasin ديالهم. شو ال magasin كبيرة ودوك القفاطان ودوك البنات des vendeurs وهذا، وتيشوف داكشي. ولما رجعوا قال له ودي شوف راه عندي واحد، انا راه من عائلة كبيرة وعندي واحد من العائلة تاجر كبير في تونس ومعروف تا هو في هادشي ديال اللبس وداكشي. الا مشينا بغيتو نديرو شي وقت ونجتمعوا سوا في تونس سوا هنايا، ونمشيو لتونس وعندهم المحلات ونديرو محل كبير في شارع كبير في تونس العاصمة ونحطوا هادشي. راه القفطان المغربي غالي في تونس، راه غالي، وهو معروف على القفطان المغربي الحمد لله. القفطان ديالنا غالي، ماشي غالي، مشهور القفطان المغربي مشهور. القفطان ديالنا تيوصل في الخارج المليون و3 المليون، القفاطن الكبار ديال كاين خياطات في المغرب كبار معروفين في الخارج، خياطات مغربيات كبار ومعروفين اما في دول الخليج او في اوروبا او في امريكا، خياطات كبار وتيتباهاو وتيخدموا القفطان المغربي وتيتباهاو به وتيبيعوه. اليوم القفطان المغربي راه تنشر الحمد لله، واحد النشر كبير. وقالوا ليه واخا ان شاء الله من غتجي وهذا وهذا. هو ذاك الوقيته ذاك اليوم اللي كان تما دار علاقة مع الام، خرج هو وياه شي خرجات، رجع هو وياه شي رجعات، بقات يهضر معاها على قضية الزواج. قال لها انا مطلق. الام قالت لي عرفاتو هو زوين، قالت لي انا راني بغيتك. قال لها المهم حتى نمشي نجي ونجيب لك رجل الاعمال اللي معايا وغادي نجيو لهنايا. وقع ما وقع بينه وبين الام وما لا يستحسن ذكره، وقع بيناتهم شي الخربقه هو ديك الام ولات خليله ديالو. غير ديك اليومين خرجوا ويعاو تحركوا هنا وهنا. الام ما تخبي على بنتها والو، والبنت ما تتخبي على امها والو. امها بحال صاحبتها، وانا تنقول هنايا وقلت شحال من حلقة هاد الكلمة ديال بنتك بحال صاحبتي اما خدامه شي، كاين حدود ما بين الام وبناتها. وانا نقول على ولدي ولدك بحال صاحبي، لا، كاين حدود بيني وبين ولدي. الابوة القديمة ابوه، والامومه القديمة امومه، وبنتي نوقرها وولدي نوقرو، ما ندخلش معاهم داك الشيء. هما كانوا لا، هادو كانوا شوية، كان داكشي مباح عندهم، بعض الحوايج مباحين. هذاك السيد مشى دوز شي شهر في تونس وجا وجا معاه واحد خينا تلقاو لهم في المطار وجابوهم، انه رجل اعمال، جا رجل اعمال وجابوهم الدار تما. هنا هذاك اللي قديم التونسي الاول بقى مع الام الداخلية ديالو، والاخر اللي جا جديد تا هو السيد مكن وكذا، تعرف مع البنت، وبقاو تيهضر مع البنت. قال لها انا ما جيتش ندير مشروع، انا ما شتك دابا وعجبتيني وكذا، راه بغيت حتى الزواج معاك. وبداو تيخرجوا ودوزوا مع راسهم واحد 15 يوم في الدار البيضاء، والاخرين تينعسوا عندهم، تياكلوا عندهم، تا هما تيتقداو هادي ولا تيجيبوا هادي، تا هما تيجيبوا ديك القرعة د الويسكي وتيجيبوا كذا وكذا. بقاو في الليالي الحمراء تما في الدار، البنت وامها وخالتها اللي عندهم هانيه. اليوم غدا بديك 15 يوم، واحد النهار كملت 15 يوم وهما تيهضروا على المشروع اللي غيديروا في تونس، وتعطيني قدا وقدا ونديرو قدا وقدا ونديرو قدا وقدا. صاحبو تيقول لهم هذا راجل كبير وهذا وعنده مشاريع في فرنسا وفي امريكا وكذا وكذا. البنت بقات تشوف بان غيتزوج بها وما غتزوج بصاحبو، ولاو تيباتو خليل مع خليلتو، هذاك تيبات مع الاخرى الفوق، الاخر تيبات مع الاخرى لتحت، نهاني عندهم وربي تيشوف هو يخلصهم الله. واحد النهار خلاو داك التونسي الاخر اللي جا، الاخر رجل الاعمال اللي جا، خلاوه في الدار ومشاو هما ونا يمشيو لشي شغل في السطات، وخلاو وداو معاهم داك التونسي الاخر. مشات البنت امها، ولا نقولوا الام وخليلها والبنت، والاخر خلاوه في الدار ما مشاش، كان عيان ما مشاش. هو اجداد مشاو، جبت الشراب وبقى تيشرب بوحدو مقصر، تيسمع الدقان. هو ندخل شكون اللي لقى؟ خالت البنت، خالتها، وهي تدخل خالتها، السلام عليكم. السلام. قالت لي واش ما مشيتيش معاهم؟ لا ما مشيتش معاهم، كذا كذا كذا. هذا هو الحديث اللي غيدور، في كنتي مشيتي معاهم مشيتش معاهم. قال لها قلت دابا يجيو، قلت سي ونسيني هذا ماذا، صوبوا لي هذه ناكلها صوبي. الاخرى عارفه، ديك خالتهم عارفه بان البنت هذاك اللي جالس تما راه معاها، راه غيتزوج بها، راه ولا خليل ديالها. وعارفه بان اختها اللي هي الام راه مع الاخرين مشات معاه، وعارفه اش تيضرب في ديك الدار واش تيضرب في ديك الفيلا، عارفه كاين التسيب. الاخر مشرب والاخرى جالسة حدا الخالة ويدور فيها، لا انت نبغيك وكذا وكذا، انت تتخربق، انت تتبغيني وانت راه غتزوج بنت اختي، وبديتي مع بنت اختي وخرجتي انت مع بنت اختي وتتبان انت وبنت اختي، اش تقول في هاد الهضرة هادي؟ لا تصنت في انا كذا ما كذا، طافي السكريه سكر صافي، ما بقى يشوف لها كلاك، بقات تتنهيه وداك الشيء وتتردو الطريق، هو مع سكران ويدور في الخوا هو يشنق عليها، بغى يغتصبها بالعنف، بغى يغتصبها بالعنف. او هي تنوض مدابزه بعضياتهم شدين طلق لك في ديك الدار، هو يشدها ويبقى عليها براسها. واحد الوقت ضربها حسب المسطره، ضربها مشات غدا تدخل في واحد الساريه تحل لها راسها، طاحت مات، قتلها. هو ينوض للدار وبدا تيجبد في الماريوات وتيبحث وتيقلب، هذا ذهب تيجمع معاه، هادو فلوس تيجمعوا معاهم، هادي عجباتو تيديها. ما خف وزنه وما غلا ثمنه، حاجة اللي خفيفة وغاليه كاع جمعها تما في الدار، حتى ديك اللي ما تجمع الحيد لا شي دباج في يديه وهذا خشى كلشي هو يسلت، شاف حالته مشى. الاخرين جاو، لما جاو تيلقاو خالتهم ميته، الدار مسروقه وما كان غير هو، عرفوا غير هو. جاو البوليس، الاخر قال لي مودي انا هذاك راه صاحبي وجا معايا من تونس، ها سميتو ها سميتو ها سميتو. البوليس داروا poste frontière، سدوا الحدود ما يخرجش، لان هاد سدان الحدود راه ماشي تيقولوا الو طنجه سدوا، الو مطار الرباط لا عندكم يجاكم واحد خينا دوز، لا اللهم لك الحمد، حتى حنا عندنا تقنيات عالية اللي 5 دقائق تسد الحدود، 5 دقائق كلشي informatisé الحمد لله في المغرب. طرف سدوا الحدود، السيد بقى تيدور في المغرب شي ايام من هنا لهنا، دوز واحد 3 ايام. النهار الرابع بغى يخرج على تطوان، باش يخرج على تطوان مشي لسبته، تطوان شدوا البوليس وما يجيبوه، جابوه البصمات ديالو كاينين، كلشي كاين ديال، ما عنده ما يهضر، انت اللي كنتي وانت اللي درتي وعلاش درتي لها هادشي؟ قال لهم هادشي، قال لهم انا بغيتها وكذا وكذا وكذا، وعلاش هي ما بغاتكش؟ حيت عرفتني مع الاخرى وكذا وكذا. داو هذاك التونسي وداو هذا وداو الاخر وداو المراة وداو بنتها، وكل واحد على حده، وكل واحد تيبحثوا معاه بحث دقيق. تاكدوا من الهضرة اللي قلت انا بان ديك الدار كانت شبه دار ديال الدعاره، وانه جابوا اجانب من اجل مشروع بغاو يديروه في تونس، ولكن خلال الحديث هذاك المشروع ديك الايام كان هناك الفسق وكان الفساد، وكانت ام الفوق والبنت لتحت مع واحد، وكان كلشي عارف، حتى الخالة كانت عارفه داك الشيء اللي دايرين. هو يقول للبوليس، قال لهم اودي نقول لكم واحد القضية، انا دابا السيدة ماتت وانا قتلتها وهذا، ولكن صاحبي راه من جا عندي لتونس، انا راه قال لي يلاه ندبروا راسنا، لقيت واحد العائلة برجوازيه في المغرب، لقيت واحد العائلة برجوازيه، غنمشيو تما غنضربوا يدينا، نديرو كاع كيفاش نقلبوا ديك الدار، واش عندهم واحد ال coffre، واش عندهم كذا وكذا، حنا جينا باش نسرقوا. المغرب في اتصال مع السفارة ديال، لانه تعلموا مع السفارة ديال تونس وتعرفوا مع دوك الناس، عطاوهم الامن ديال تونس، عطاو المغرب بان دوك الناس معروفين في تونس وانهم داوي السوابق بجوج، عامرين نصب والاحتيال السرقة كذا كذا كذا. الاول شفار ونصاب، وعيط على صاحبو تا هو شفار ونصاب، مستغلين داك الجمال ديالهم، مستغلين داك الهندام ديالهم، مستغلين باش تيدوخوا عباد الله. وسبحان الله العظيم هاد النصابه ولا ديما تيقولوا زوينين ومقادين السلام عليكم صباح بخير، داك النصاب ما تيكونش، ما عمرك شفتي شي نصاب مثلا واشم ودار فيه cicatrices، لا النصابات تيكونوا نقيين، surtout هاد صحاب النصب والاحتيال والسرقة وكذا وكذا اللي تيدخلوا على الناس بواحد الصفة وتيتقلبوا في الصفة ديالهم. هو يجر مع صاحبه، قال لهم حنا جينا نسرقوا، حنا راه كنا متفقين، هذا مالو هذا صاحبي، وراه كنا جينا نسرقوا، حنا ناويين زين مليان نديروا شي خطه لهاد خياتنا. عطاو لهذاك المؤبد وعطاو لذاك صاحبو 4 سنين، 4 سنين عطاوه، واخا الانكار ديالو قال ما قلت لي ما قال لي، قال لي وانتم اصحاب سوابق اش غتقول لي؟ قول لي وانتم جيتوا عند هاد الناس غديروا معاهم مشروع في تونس غتهزوا، انتم شنو هما؟ انتم عندكم حتى حاجة، السوابق ديالكم جبناها من تونس، ها انتم عامرين بالسوابق، انتم الشفاره. الا كنتو يلاه اتفقتوا ولا كذا ولا كذا، هذاك 4 سنين والاخرى عطاوه المؤبد على القتل. ديك الضحية مشات، ديك الخالة مشات ميته. هادشي الدرس اللي خديناه دابا، خدينا هاد الدرس خديناه، ووقعوا مشاكل كثيرة مع اجانب هنا في المغرب كما تيوقعوا في دول اخرى، ولكن هادشي يمكن يعطي درس للناس ما يبقاوش يمشيو بعيد، surtout مع الاجانب. ماشي انت من الاجانب مجرمين، ولكن واحد ما يمشيش بعيد، ما يمشيش بعيد بحال هادو. وراه الا لقيتي واحد هنا مغربي تقرب لك ولا مغربية تقربت لك، راه ساهله باش تعرفوا ولد من وفين ساكن، شنو هي دارهم. اما هذوك الناس من تيجيو من لهيه، راك ما تعرف لا مو لا بوه لا دارهم لا مولاي بوه لا هادي لا ديك، وتتخلقوا مشاكل كثيرة بحال هكا. انا تنعرف واحد اجنبي، affaire خدمنا حنا، غادي يخدمنا حنا، اجنبي جاو ركب مع الناس في القطار، نزل ركب، لقاوه في القطار. هما جاو من المطار، ركبوا، نزلوا في الدار البيضاء، هبطوا لتحت، ركبوا في القطار اللي تيخرج من المطار، ولقاو هو دخل، طلع جلس حداهم. قال لهم انا جيت معكم في الطياره، هذه الطيارة جيتوا فيها، وانا هاد الدولة ديالي وجيت سائح وكذا وكذا وكذا. وبقى عليهم بالماكله المخ ومعرفة وكذا، وداوه للدار. الكرم العوج، هذا هو الكرم العوج. وداوه للدار، ضيفوه في الدار، ضيفوه. قال لهم ودي انا جيت ندير مشاريع في المغرب كبيرة الحمد لله، وغندير هادي وغندير هادي وغندير هادي. دابا خصكم الى عندكم شي راجلكم ولا ولدكم يساعدني، يوريني القاع اللي غيتباعوا وفي غندير l'usine وفي غندير كذا. وجبد لهم التصاور، هذا راه usine ديالي وهذا راه usine ديالي وهذا راه usine ديالي. وتقوا فيه وتقوا فيه، جابوا معاهم للدار وناس عندهم ونعسهم، ونعس عندهم ونعسهم، ودوز لهم واحد la drogue في الكيسان ديالهم ما عاقوش بهم، ودوز لهم في الماكلة وما عاقوش بهم بطريقة جهنميه. واغتصب بنت بكر، خرج عليها وسرق لهم كاع اللي عندهم، زاد مع الطريق. واحد التماره ضربنا باش عثرنا عليه، الحمد لله كنا باقي في المغرب. واحد التماره ضربنا عليه باش لقينا عليه القبض. هنا درس ناخذوه على هذا الشيء هذا، ناخذوه على البراني، وماشي على البراني، على الاجنبي. حتى البراني فيه مشاكل، اللي ما تعرفوش فيه مشاكل. راه تنشوف اليوم الناس تيطلعوا في ال train شادين كتاب، تيطلعوا في ال train شاد PC خدام به، شاد التليفون ديالو، c'est joli. طلعتي ال train ولا جلستي في compartiment ولا في ال car، دير في شغالاتك صافي. كاين شي وحدين غيطلعوا ال train بقاو وبغي تعرف وبغي هذا وبغي يقرب هذا، هضري ما تهضر، حتى تيصيدوك بحال هذا المشكل. نتوما مشيتي غاديين لواحد المدينة الاوريكا، غاديين بالنسبة الاولى بالنسبة لذاك الافريقي، انت جا واحد هنا يقرا، انت وليتي تقلبي عليه ودرتي خليله ديالو وليتي حامله معاه، مشات تخربقي انت. ووحدين مشاو الاوريكا غادي انت ولا عارفين مع واحد، حيت هنا كاين بعض الناس عندهم نقطة ضعف ديال الاجنبي. كاين بعض الناس surtout العيالات او البنات، كاين شي وحدين عندهم ضعف ديال الاجنبي. نتمنى من الله هاد الرسالة توصل وهاد الحلقات بجوج يكونوا مفيدين بالنسبة لكم. واحد المراة تولد وتيموتوا لها الدراري، من تتولد الدري تيتولد تيدوز 7 ايام 8 ايام تيموت، وهادشي تيوقع. ما عرفتش انا مناش داكشي، واش تيكون مرض ولا تيكون شي حاجة ولا الله اعلم. فيما تتولد مسكينه تيموتوا لها، مات لها الاول، مات لها الثاني، مات لها الثالث، مات لها الرابع. والمراة مسكينه تفقصات، ما لقات ما دير، تمشي عند الطبيب، تمشي هنا تمشي هنا، ولاو تعرفوا هاد الناس كيما تينعتوا داكشي، تينعتوا بين الناس اللي تيبقى العيالات اللي تيبقاو يقولوا عليهم مسكينه تيموتوا لها الدراري، تولد كي تيموتوا لها، تكون شي عيالات معروفين بهاد الظاهرة هادي، بهاد المرض هذا او بهاد المشكل هذا. هذيك المراة مسكينه جات عندها واحد المراة قالت لها شوفي انت دابا حامله وقربتي تولدي، وعاوتاني الدري الله يحفظ الا ما ماتك هاد الخامس، ها هما ماتوا 4 بزاف عليك، غيموتك هاد الخامس. دابا راه كاين واحد الحل معروف وكان تيديروه والدينا بكري وجدادنا وكذا وكذا، وصوت واحد الفقيه واكد لي هاد الهضرة وهادي غنديروا لهاد الدري هذا. قالت لها شنو غنديروا؟ قالت لها حتى تولدي وانا غنوريك. النهار ولدات جات عند هذيك المراة قالت لها تصنتي ليا، غنمشيو نشريو الكفن وغنكفنوا الدري وغنديو الدري الروضة ندفنوه، وما غندفنوش كله، كفنوه نغسلوه هنا ونكفنوه بحال ميت، وندخلوه نحفروه في المقابر ونخليو ليه غير راسو باين، غير الراس ديالو، نديروا عليه الرمل ونبعدوا منه ونتسناو، ونقول لدوك موالين المكان، يا موالين المكان الا كان هاد الدري ديالكم عطيوه لينا، هاد الدري الا كان ديالنا عطيوه لينا، ولا كان ديالكم خذوه. قالت لها ديك الساعة غتعرفي الا هذاك الدري بعدنا منه واحد الساعتين وخليناه بوحدو، جينا ولقينا الدري عايش، عرفي صافي الدري يبقى يعيش لك ديما، ولا لقيناه مات بس راسك عمر الدري ما يعيش لك. سمعتي؟ قالت لها واخا لاله. عطات لواحد صاحبتها جات حتى هي معاها، قالت لهم انا غنمشي معاكم في سبيل الله. المراة الثالثة حتى هي راسها خاوي، جاو قالت نهار ولدت ديك المراة غسلوا الدري، خافوه يموت، غسلوه وكفنوه هو حي حي، وهزوه، وواحد النهار سلتو ثلاثة بهم فت فت فت، مشاو تيدوروا من هنا توصلوا الروضة، مشاو لواحد البلاصة حفروا بواحد القادوم طف طف، حفروا ما بين المقابر، داروا ليه واحد القبير صغير، دخلوه غطوه بالرمل هو حي، داروا ليه كان خلاو وجهه شوية باين، وبعدوا منه مشاو جالسين. واحد العساس تيشوف فيهم تيحفروا تما، تيشوف داك الشيء بيد من ليه تطلع عليهم، وما شافوش، والروضه قديمة والربيع وما شافوش. مشى تيجري القيادة، مشى القيادة قال لهم سيدي شي وحدين كان تيجبدوا العظام، بغاو تيجبدوا العظام، ما بغاو ما عرفتي يديروا كسكسو ديال الميت، ما عرفتي داك التخربيق ديال بكري. جا القايد صيفط المخازنيه قال لهم جريو دابا جيبوهم. المخازنيه ركبوا فواحد الطوموبيل مشاو تلقاهم جالسين تيتسناو. عيات ديك المرأة عيات تيغوتوا، سيادي ها موالين المكان، ولا كان ديالكم خذوه، ولا كان ديالنا عطيوه لينا، ولا كان ديالكم خذوه، ولا كان ديالنا عطية لينا. كانوا تكلموا القايد، مشاو لقاو الدري باقي حي، هزوهم داوهم عند القايد. اش تديروا؟ تديروا السحور. القايد ما فهم اش هادشي هذا، الدري معامر في التراب مالكم؟ واسيدي راه حنا قلنا لو كانوا ديالهم ياخذوه ولا كان ديالنا ناخذوه. شكون هادو اللي غياخذوك؟ موالين المكان. شكون هادو موالين المكان؟ وموالين الوقت، موالين الارض، موالين الارض اسيدي. راه سيدي قالت لي ديك الزمان اللي معلمه، قالت لي سيدي حنا لا عيطوا علينا موالين، راه حنا تنموتوا تعيطوا علينا موالين المكان، الروضة، موالين الروضة تيعيطوا علينا، ومن تنكونوا حيين راه حنا مبعدين منا. حنا هاد المراة ما تتولدش ودينا بغينا عيات ما دير باش تكون عندها الاولاد، ما كتب شيء، ودينا سيدي الدري ديناه تما حفرنا ليه وخلينا غير وجهو باين، وقلنا هادشي راه تيقولوا جدادنا وتيقولوا حق عائلتنا والناس اللي قدام تيقولوه. القايد تيشوف فيهم، انتم اش تتخرقوا؟ واسيدي حنا قلنا وصافي اش تتخرقوا؟ عيط على البوليس، شدوهم البوليس داوهم. كيفاش وقع الحاجة؟ واسيدي راه الا كان حنا قلنا زعما الا كان يديو يديو، خلونا خليو لينا. كاين شي واحد فهم في هذه القضية ما فهموا فيها والو. وشوف العقلية كي دايرة، يديو الدري يحفروا ليه ويخليوه غير وجهو باين ويكفنوه ويغسلوه، ويقول لهم ها موالين المكان، الا هاد الدري ديالكم خذوه، ولا ديالنا الحمد لله ما داش شي كلب من تما، كون جمع معاه الكلاب اللي غاتيتلوى في المقابر، كون جمع معاه ولا مسكين تخمق كذا ولا يدوز شي حل شي ضرب ولا شي مشكلة، والدري ساد ديالي مسكين تما وغادي يغوجو، جاب الله بقى حي. ايوا عيطوا سيدنا وكيل الملك، قال واش هاد الحالة هادي، اش غنديروا في هاد الحالة هادي؟ الجهل والراس دايخ، شنو العقاب؟ شنو الجريمة؟ باش تسمى الجريمة هادي؟ اش غيعاقبهم؟ غيقولوا سعوده ماشي سعوده، غيقولوا سحور ماشي سحور، شنو غيقولوا؟ عادة ماشي عادة، عرف ماشي عرف، جريمة ما عندها تسميه. فالاخر هدوهم وقال لهم شوفوا راه غتزيدوا في وجه الله السيد وكيل الملك بغاش تاخذ معكم شي تدابير. وقالوا ديك المراة، قال انت اللي جبتي لهم هاد الحريره هادي، انت اللي جبتي المراة حاضيها قربت تولد، مشيتي دير هاد المشكلة، راه كل ما داك الدري مشيتو للحبس، القتل قتلتوه، جاب الله الدري باقي حي، وديو الدري. ما عرفت انا واش عاش لي هذاك الدري ولا ما عاشش ولا هذا ولا هذا، لان المشكلة حبست عند البوليس. شوف العقلية كي دايرة. واحد المراة، هذه قضية اخرى، واحد المراة باش ديك غندير لكم واحد الكوكتيل ديال هاد القضايا هادو على عجالة، واليوم السبت نقصروا كما قال واحد. واحد المراة راجلها سكايري وفسايدي ومخربقها وما تيشدش شي فلوس مزيان وتيطب في دوك الفلوس وخا تيتخلص مزيان تيطب، مشات شكات. والمصيبة شكات على وحده زعما معلمه تتقري، وديك المعلمة قالت لها انا غنوريك واحد السيدة. انا راجلي راه كان تا هو الشراب وكذا وكذا، وجات عندي واحد حبيبه الله، هما تيبغيو يجيبوا شي وحده خربقه في السحور ولا شي وحده خربقه في الثقاف تيسميوها حبيبه الله. حبيبه الله او حبيبه، اين حبيبه الله؟ حبيبه الشيطان. قالت لها واحد حبيبه الله غنجيبها لك، مسكينه هي اللي عاونتني في هذا الراجل عندي، عطاتو داكشي اللي عطاتو، حمد الله يا ربي ما يكون راجلك ان شاء الله. قالت لها وريه ليا. هي تجي واحد خيتي، قالت لهم السلام عليكم، السلام بخير، اش عندك؟ قالت لها راجلي مفلس الشراب وكذا وكذا وكذا. قالت لها شوفي سوليها، قولي لها المعلمة، قولي لها. قالت لها هذه مسكينه، ورا داكشي اللي عطيتيها، هذاك الباروك اللي عطيتها تاخذه، هاد المراة مسكينه. لا اخرى مسكينه قالت تتبوس لها في راسها، ها العار ما العار، تتبوس لها. قالت لها صافي كوني هانيه، غدا ان شاء الله نجيب لك المسائل. غدا ما جابت لها في شي قرعه، جابتو قالت لها هذا ديالي ليه في العصير، وهذا ديالي ليه في الماء، من يكون غيتغدى، وهذا رشيه ليه في الخبز، وهذا ديالي ليه. خلطات ليه ديك الماكلة كلها، داكشي اللي جابت ليه خدام عليه هاك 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 هاك. الاخر تا هو الله يرحمه سكيري، ديما تيجي مبلط، ودوك السكيريه ديما تيجيو سكرانين، تيجيو جيعانين سبحان الله العظيم. ما عطيناش واخا ياكلوا في الزنقة يجيو، ها تيدخل للدار تيقول لها فاطمة فاطمة انا ناكلو نوضو نعسو. ديك القطعة ما تتقدمش، السكيريه تتخاطفوا عليها ما تتقدمش. غا جا قال لها يا فاطمة ديك الماكلة، وهي تعطيه داكشي. الراجل عطاتو داكشي الليل كله منعس، الليل كله تيتركل اخرى جالسة حداه تقول لها غا صبر جيبي لي الكينه، تقول حيت الاخرى قالت لها ما تعطيه لا دواء لا والو، عندك تعطيه شي حاجة، خليه راه غيفوتو الحال غيولي مزيان. سولي المعلمة، اجي المعلمة راجلك ديك الليلة، قالت لها اي ديك الليلة توجع ولكن خرج لاباس. عاد الاخرى متبعة الكلام ديالها، قالت لي ما نعطيش مقابله، هو تيتوجع تيتوجع تيتوجع، والسيد كثر عليه الحال، بقى تيتمخض صافي. المراة تخلعت، عيطت l'ambulance، جات l'ambulance هزت السيد داتو للسبيطار. الطبيب شافو قال لهم هذا عنده تسمم، هذا واكل السم، راه صافي تخنق. استدعى البوليس، جاو البوليس لهذاك les urgences، جاو البوليس دخلوا، وكان معاهم واحد صاحبي اللي عاود القصة، سي عبد النبي كان معاهم، عاود عليا مسكين هذا. قال لي جاو ودخلوا عند الطبيب، لقاو السيد agonisant، السيد تيموت، السيد تيموت صافي يحتضر. قال لي كيفاش هادشي؟ قال لهم الطبيب شوف هاد السيد واكل شي سم خطير، وهاد السيد ما تنظنش غيعيش، ما تنظنش. خرجوا عند المراة تيسولوها اش كلا ما كلا هادي ما هادي، عيط عليهم الطبيب، عيط على داك l'officier اللي تما، قال لها جي جي نهضر معاك. قال لي السيد راه مات. قال لي مات؟ قال لي مات. اخرين خرجوا عند المراة ما قالش راجلنا مات. قال لها شوفي الراجل راه واكل شي سم، دابا شوفي قولي لنا اشنو واكل، عتقينا قولنا اشنو واكل. وكان لي قال لي هو قال لك كان شي ضابط مطور شد في المراة تما في les urgences، تيقول لها تخيل باش يعرفوا المادة اللي كلا باش يعطيوها الدواء اللي موازي للماكله، قولي لنا يلا معنا ورينا. قلت لهم يلا، بقات غادا معاهم ورجعت قالوا. قال لها ما كان لا تتمشي نمشي كتقيله. قلت لها سيدي انا راه واحد السيدة، هي واحد المعلمة هي جابت لي واحد السيدة، والسيدة جابت لي واحد هذا باش ما يبقاش يسكر وما يبقاش يكمي وما يبقاش يدير حتى حاجة وما يبقاش ردوا منه ما عرفت شنو، ما بغات يبقى يدير حتى حاجة. قال لها يلاه وريها لنا ودوزينا غدا للدار ولا نشرب. مشات للدار وجبنا القراية، قالت لهم هذه ولكن خويتها سيدي ما بقاش فيها كاع القرعة. جا عندك داو ديك مشى عند المعلمة مسكينه، دابا المعلمات عيط عليهم الدم عليهم، المعلمات قلت عندنا معلمات، حنا المعلمات ما نديروش هادشي وحنا مثقفات، ها كلشي تيديرها، لا معلمات ولا مهندسات ولا معلمين ولا بوليس ولا كاشحال الناس في جميع المهن، في جميع المهن، ها هما الناس تيضربوا على الشعوذة، تلقاهم شي ناس يجيك الدخل ما تيمشيوش الشعوذة، شي شخصيات وتيمشيو للشعوذه، ماشي غير العيالات ولا المعلمات ولا كذا كذا. كاين واحد بزاف ديال الناس اللي تيمشيو للشعوذه، العيالات لا الرجال، وكاين بزاف الناس تدور لهم في راسهم الشعوذة، تدور لهم. شي وحده لا تيدور بها ما داتهاش فيه تبقى تبان ليه، ما داتهاش فيه ما كرهش شي فقيه، ولا شي حد باش يجيبها ليه، ولا شي وحده تدور شي واحد تكاشي فقيه، واخا تكون امراة معقولة مثبتة، ولكن des fois يدور لها في راسها ديال الشعوذة. ما نبقاوش نهضروا في واحد الاتجاه. مشاو جابوها، قالوا لها المعلمة هاد السيدة سمعي اش تتقول، راجل هاد المراة مات المعلمة، داك الراجل عطيتو الدواء مات، دابا باش ما طورتيش راسك باش يورينا السيدة اللي مشاو جابوا ديك السيدة، جابوها. شنو عندك في هاد القرعة؟ شنو في هاد القرعة هادي؟ شنو درتي هنايا؟ القرعة راه ماشي المختبر، ما درت فيها سيدي حتى حاجة، شوية د الريحان وشوية د كذا ديال هذا والعشوب اللي هما حالات طيبة، وهذا بقى تتقول لهم غير شي حاجة اللي زوينة، شوية د الحبق، شوية د الريحان، شوية د الماء ورد، شوية د الماء زهر، هذاك الشيء الزوين. مشاو هما دوزو في laboratoire لقاو داك الشيء مسموم قاتل. هذيك خيتي مشات للحبس، جرت مع هذيك المعلمة مسكينه في المساءلة، مولات الدار تمت في راجلها. علاش؟ على واحد القرعة، قالت لها هاد القرعة ما يبقاش ما يبقى ما يبقى. وكون قالت لها هذاك الشيء تيصلح غير حاجة وحده، قالت كاع الموبقات تصلح لهم. كون كان داك الدواء بصح كون تيتخاطفوا العيالات، تيتخاطفوا عليه كاع اللي عندهم السكيريه والكماليه وهذاك الرب، العيالات تيتجاراو. داير ليه كون سماو شي سميه بحال الدواء ديال كوفيد، كون عطاو شي سميه، اش تيدير راجلك سكيري عطية، اش تيدير راجلك تيكمي عطية، جاب الله ما كاينش هاد الدواء هذا، ها تتهديه الله وصافي. واحد المراة والله العظيم، دابا انا غنقولها وهو السيد اللي تيهضر معايا غادي تجي الضحكة، غنقول له ولدها بوليسي وصافي نسكتو، لان باش نقول سميتو وكذا لانه صاحبي. شوف اش وقع لمو مسكينه، باه كان خدام في فاس وخدامين في دوك الجلد، تيغسلوا الجلد، تعرف les tanniers ديال الجلد، دوك تيغسلوا الجلد، معروف هاد الخدمة ديال الجلد فاس وداك الشيء، تيغسلوا الجلد تشوفهم تيغسل الجلد، وداك الجلد راه دوك البطاين والجلد وداك الشيء تيتغسل بواحد المواد، بزاف ديال المواد، مواد كيماوية باش يتحيد منه الشعر، باش تيرطاب، باش. وديك الساعة في ذاك الوقت شوية قديم كانوا تيخدموا بيديهم عريانين، دابا ولاو الحمد لله تيديروا دا، ولاو من غير هذاك الشيء ولاو معامل تيخدموا الجلد، ولاو الناس تيغطيو رجليهم، تيغطيو يديهم داك les produits، وكاين حتى الدواء دابا كاين. ديك الساعة الدواء ما كان شي ديال هذا، وكان الراجل ولا في يدو بحال المشق، تمشقوا ليه يدو بزاف ورجليه ما تمشقوا. شي مرة جات عند شي مرا، شوف هاد الطب، ما نسميو، ما لقيت ما نسمي هاد النوع ديال الطب، نسميوه الطب ديال الجنون الطب هذا. قالت لها شتي اش غديري؟ غادا تجيبي فكرون. عرفتي فكرون؟ قالت لها اه. قالت لها غتجيبي فكرون كون كبير، فهمتي ليا، وغتشد غادي تذبحيه وغتاخدي القشرة ديال الفكرون، هذيك القشرة من تحيديها من الفكرون خدي القشرات بجوج وغديرهم في واحد المزمر، واحد النافوخ، وغدير عليها الفخر مزيان، وسخني سخني سخني حتى تيوليو كحلين رماد، هبطيهم ودقيهم ودير معاهم الزيت وطلي ليه داك الشيء بحال رحمه الله، بحال رحمه الله، ما يبقاش فيه نهار واحد داك المشك اللي في يدو داك الشيء. قالت لها الله يرحم الوالدين. مشات عند واحد العطار، قال لها راه واحد خيله تيجيب لي داك العشوب من الغابة وداك الشيء، خليه تيجي ونكلفو بهاد la mission. واحد نعيط عليها قال لها ها هو السيد، ها هو هذا راه تيجيب تيمشي للغابه تيدور على العشوب، الفليو والزعتر في الخلا، وتيدور هذاك الراجل مسكين. راه كاين بحال هاد الناس. هذاك الراجل كلفاتو قالت له تيجيب لي فكرون، جيبوا لي كبير، واللي قلتي نعطيها لك. داك انا جاب لي واحد الفكرون، دورات معاه، جابت فكرون للدار، جابت المزمر، ولا هادشي تيقول لي المزمر تيقول لي النافوخ، حطاتو قدام هذاك المزمر ودارت عليه الفاخر، وبقات طاط صوت، شعلات العافية وداك الفكرون. عاود السيد، الناس اللي يعرفوا شوية في هذا الشيء ديال الحيوانات، في هذيك القشرة ديالو تتكون فيها واحد النبيلات فيهم الماء، واحد الماء اللي هو لاصق ما بين الفكرون واللحم ديالو. كاع دوك الدوارات اللي فوق الفكرون تحت منهم واحد بحال الدوارات في كام غاطين واحد الغطاء فيهم، وداك الغطاء فيه الماء. الله اللي خلقه هكاك، والله اللي تعرف علاش خلقه هكاك، فيه داك الماء هذاك. وهي تنفخ هو تفرقع، تفرقع لها في عينيها، تفرقع ودار واحد الدخاخن وداكشي. عرفتي اش وقع للمراه؟ ديك العين اللي كلاتها اللي طاحت ليها شي حاجة تما، داك الماء اللي تفرقع ديال الفكرون وهمات من عينها، والعين الاخرى مابقاش تشوف. الله يرحمها راه مات، راه مو مسكين وقال لي الله يرحمها حتى مات. هذيك العين ولات عندها بيضة تماما، والعين الاخرى بقات تشوف فيها شوية اخرى بياض اللي كلات الدقة. عاد تبين بان ذاك الماء ديال الفكرون اللي عنده في ذاك الدار ديالو ما عرفت تنفخ ولا الله اعلم، ذاك الفخر راه تفرقع. ولكن الطبيب قال لهم هذا الشيء مسموم، هذا اللي قطر لها بحال قطر الماء قطع في عينيها، بحال الماء قطع تقطر لها في عينيها. قال لهم ما عندهاش امل باش تشوف. شوف هاد التخربيق ديال هذا الشيء هذا. وغنزيدكم واحدة اخرى، هذه وقعت في حومتي. واحد المراة كانت تتولد في الحومه، وولدات مسكينه شي 6 دراري، وراجلها كان راجل خدام غير فران ما عنده شيء، والمراة كانت شوية باقا صحيحه. انا تنعقل عليها والله العظيم، تنشوفها دابا قدامي الله يرحمها باقا صحيحه. وواحد النهار انا كنت باقي في الهيئة الحضارية، يلاه دخلت بوليسي شي عام ولا عام ونص. واحد النهار جاي الدار وانا تبان لي الزقه قدام بابهم وداك الشيء وهذا وهذا. دخلت للدار وسولت هذا الله يرحمها، قلت لها شنو عند دار الشريفة هذه اللي حدانا؟ قالت لي مرت ولدها ماتت. كيفاش ولدها ماتت؟ قالت لي مرت ولدها ماتت. قلت لها مرت ولدها تعرفها انايا، تتكون ديزا الدراري غدا بهم هنا الرود اللي حدانا، كانت صحيحه كبيرة، واحد السيدة قوية قوية صحيحه سبحان الله العظيم، باقي تنتفكرها، كانت forte très forte ديك المراة في المشية ديالها. قلت لها وديك صحيحه ما باش مات. قلت لها ولد الله يرحمها، قلت لها ودي راسك راه واحد المشكلة وقعت لي الله وصافي. قلت لها شنو؟ قالت لي بغات توقف الولاد، ما بغاش تبقى تحمل. قلت لها ود ما راه تيديروا لك الكينه. قالت لي يا ودي، قالت لك دارت الكينه ما قداتش ليها. وشوف هاد التخربيق ديال العيالات كيفاش الكينه ما قداتش ليها، كيفاش بعد العيال تيقول لك الكينه ما قدات ليا والو، ما جاتش معايا، ما قدات ليا والو. شي وحدين تيقول لك ولا واخا خديتها. شحال واحد تيولد مرتو تتولد وتتلقاه تتقول له ودي شحال ديال الدراري؟ تيقول لك عندي 4. تقول له بارك عليك. تيقول لك اودي هذا الرابع راه عاد صيدنا فيه. وتقول المراة ما خداتش الكينه، وتاخذ الكينه صاحبي يومين وما عرفت كيفاش داكشي. كذوب بس كذوب، الكينه ما فيهاش. لا اللي كلات الكينه حضرها عليها الطبيب في وقتها، تاخذها في وقتها، ما يمكنش تولد. هذيك الكينه خرجت في امريكا ودوجو ما عرفت، قال لي واحد 6 سنين ديال التجارب، وعطات بانه المراة تاخذ les pilules، المراة ما تولدش، تاخذها في وقتها في ساعتها ما تولدش. كان شي يقول لا وراء عيات مادام، عيات مادام، وفي الاخر وخا الكينه وخا دا ولدات. والعجب اش من عجب، هذيك المراة خدامه تتوشي عليك ولا ما عرفت تكذب عليك بغات تولد ولا ما عرفت دير كينه نهار وتنساها يومين، ولا انت تطلع براسك انت فيك داك التريكيل راه فلوس الكينه هنا كينه، واه اش بغينا بشي كينه، كانت عندك الكينه ومال هاد الكينه، هذاك التخربيق الخاوي. هذيك السيدة مسكينه تتقول كلات الكينه ما قدات شيء. نط واحد المراة، ودابا ديك المراة في الحومه اللي قالت لها هاد ال remède، قالت لها هاد الدواء اللي غدير، حتى هي في الحومه قالت لها نط فلانه سماتها بسميتها. قالت لها هذه ناضت هذه تقريبا واحد 10 ايام، جات عندها قالت لها الا بقيتي ما تبغيش تولدي تماما، هذيك غير بالكافور، الكافور دقيه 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 حتى تدقيه ونغربلو مزيان، حيت دوك تيبغيو يديروا لك شي عشوب ولا يبغيو لك شي دواء تيبقى يقادوا لك ديك الخدمة، شدها مزيان ودقو مزيان وشربيه مع الريق. حنا ديما هذيك العشوب تيقول شربهم مع الريق ديما، سبحان الله العظيم. اللي عطاك شي عشوب ديال العطار وشربهم مع الريق باش ضربه وحده، وكانت غير الماكلة واكل وتلقى عليك شوية، شربها مع الريق. شربات مسكينه داك الكافور، وقعت لها hémorragie ما بغاش تحبس 10 jours ديال l'hémorragie. داوها للسبيطار وردوها، داوها للسبيطار، قالوا لهم هاد المراة l'hémorragie ما كاينش عندها حل، ونعسات في السبيطار شي 3 ايام والو ما كاينش حل. المراة تهلكت ضعفت بزاف كما تيعاودوا تما الدرب، وامي الله يرحمها والعيالات تهلكت. قالت لي امي راه ما تعرفهاش، لا شتيها ما تعرفهاش، راه ولات ضعيفة هذيك المراة مسكينه وماتت. شتي شحال تنهضروا على هذا الشيء هذا دابا باش تنعطيو هذا واحد الكوكتيل، واحد المجموعة ديال القصص بحال هكا، تنبهوا الناس، تنبهوا ماشي غير العيالات، تنبهوا العيالات، تنبهوا الرجال. غلط واحد الراجل تيسكر وحده قالت لها اش ديري ليه مات، وزيدكم وحده اخرى قبل ما نكمل، كنت غنكمل. واحد البوليسي في خميسات شحال هادي، واحد ولدو عرفتي تحشاش ولا ما عرف داكشي، هو يتسمق تسمق ولا غير جالس قدام الباب تيسخروه. علي نتسخر، تيمشي يتسخر، علي جيب الخبز، يمشي يجيب الخبز، علي دير خبز فران، ولا بحال الروبو تيتكلف مهمة واحدة، جيب خبز من الفران تيجيبو، جيب مناضه تيمشي يجيبها، تيجلس قدام الباب. مشى داه سبيطار الغازي، داه مسكين هنا شافو psychiatre، واحد الدري ما عرفت كلاشي باه تيقول كان تيخربق ولدي في الحشيش، وكان تيخربق في شي حوايج تياكلهم، ولا ما عرفت المعجون ولا ما عرفت داكشي، ولا الدري هكاك. جا عنده واحد خينا فهايمي قال لي شوف الدري ولدك ما عنده والو، الدري مقيوس، الدري مسكون. تقول لنا هادي انا عرفت واحد الدري بحالو كان بحال هكا، ودابا الحمد لله اللهم لك الحمد. كان واحد الفقيه مشيو عنده، راه في العروبية، فقيه معروف، راجل كبير، راه بالقران تيداوي بالقران، ديما تيتخباو بالقران هما، يداوي بالقران. غادي نديو ليه، داو داك الفقيه، داك الفقيه كتب ليه شي بركة. ديما تكون تصاوب شي بركة، واخا يكون غيسحر شي فقيه غيسحر تيقول للمراة انا غندير لك شي بركة، بسم الله بسم الله شي بركة، هو غيسحر تيقول شي بركة، تيقول بسم الله. داك الفقيه عطاه شي بركة، قال لي شوف هاد الشيء غتخلطوا لي مع الكفتة، هادشي اللي صوبت لك وقديت لك، وهاد العشوب اللي قديت لك، وهاد العجاب اللي صوبت لك، وهاد عطاه شي مسائل وعطاه شي تخربيقات، قال لي غديرهم مع الكفتة، وديك الكفتة غادي تاخذ كيلو د الكفتة وغتفرقوا على 7 ايام، وتصنت مزيان تتسمع وتيقول اخو تنسمع على 7 ايام، كل نهار غتعطي الكفتة مع الخبز خضراء، عندك تشويها ولا عندك. قال يا سيدي الله يكثر خيرك، وهذاك الدري يتحمق تياكل الخضراء وياكل يابسة، اللي عطاه تيعطى تيكون الله يستر الله يستر الله يستر، وشي حمق في الدار ها اللي ياكل ها اللي ديتها اللي مشات. ناض باه تيعطيه لك كفته، عطاه الكفتة النهار الاول بالخبز، عطاه الكفتة النهار الثاني بالخبز، وتاكل الله يسمح لينا وصافي. عطاه 7 ايام شكون ديال الكفتة، ديك البوسيطه نعرفو انايا، عطاه 7 الكفتة والدري هو يولي مزيان، ولا الدري مزيان تيقول شوية تقول الحمد لله كي درتي لاباس، شتي وصل عندي. وهذاك الفقيه فقيه اصاحبي، تمشي احمد تسخر، تمشي تسخر ترد الفلوس، با انا غادي للقهوة، تمشي للقهوة تكمي، امو فرحانة وبا فرحان. دوا 7 ايام، كمل ديك الكفتة 7 ايام. النهار الثامن خرج في الليل زعما ولا بعقلو، والطوموبيلات ديال الدرب كلهم هرسلين الدجاج. عرفتي والبوليس تابعينو والناس تابعينو، كيجي قدام شي طوموبيل هرس الصف ديال الطوموبيلات في الليل كيهرسلهم الدجاج. داك الجن اللي كان فيه ما عرفت عليه الدم، داك الجن ولا ما عرفت كان شي جن زجاجي ما تيبغيش الدجاج، حيت كاين الجن بحري كما تيقولوا قناوه، والجن بري والجن سماوي، هذا جن زجاجي. ومشى ديك الطوموبيلات كاملين ديك ديال الدرب. باه الصباح شي واحد قال خلص لي الطوموبيل، تيقول ها ال commissariat. اش غيخلص؟ خلص 20 طوموبيل، شدوه البوامبيات داو لسبيطار الغازي. قال لي دوز مسكين شي 3 شهور سبيطار الغازي وجا دارهم ساكت، ولكن داك ال parking اللي حداهم تاع بقى ما بقاوش يحطوا الطوموبيلات، الناس حداهم كانوا في ال parking ما بقاوش يحطوا الطوموبيلات، باش يحطوا؟ تيقول حطوا، تقول الاساس حطوا خو الطوموبيل، راه حطها تما وكان الحماق راه خرج. هذاك اللي كانت الطوموبيلات حدا دارهم ما بقاوش يحطوا الطوموبيلات، الشارع اللي حداهم ما بقاوش يحطوا الطوموبيلات، كل واحد فين تيديها. تيسول العساس كي ولا هذاك النهاية، تيقول ما خو راه هانيه الساعة راه جالس، ولكن انا ما نضمنكش الطوموبيل قد يخرج. الله يشافيه مسكين، ما عرفتو فين خرج ذاك الراجل هذاك. لا اله الا الله محمد رسول الله. نزيدو شي وحيده، تنظن نزيدو شي وحيده اليوم قصرنا شوية. واحد الدراري في فاس تيسرقوا ديك السرقة ديال الضحيحيك، تيسرقوا. اش تيديروا؟ تيجيو لواحد l'arrêt فين كاين السكة، فين تيدوز ال train، تيهبطوا ديك الحديدة ديال ال train، تيجيو في الليل، داك مول الحديدة تيهبط الحديدة، هما تيجيو تيطلعوا واحد الدري صغير في الكاميو، تيطلعوا في الكاميو تيرمي لهم، لا كاين شي خضرة ولا كاين شي عنب ولا كان وقت العنب ديك الساعة فاش حصل تيرمي لهم العنب، الا كان شي كوار تيرمي لهم، الكاميو واقف تيدوز ال train تيبقى يرمي، من تيزيد ال train تيهبط. شي مول الكاميو. فايد داروا هاد اللعبة شي جوج مرات وعقل على ديك البلاصة وبقى راد البال. وجات الموقف وتيشوف الدجاج تيوقع، هذوك طلعوا الدري تيرميهم، غير تحل الديك ديال السكة هو يكسيري داك مول الكاميون، غادي مكسيري مول الكاميون. شاف طلعوا الدري صغير وجوج جايين معاه من كسيره، تيبان له جوج بقاو تما والدري صغير زاد، الدري صغير فهمتي بقى واحد في الكاميون غادي مكسيري بيه الكاميون حتى المكناس. المكناس وقفوا الجدرميه، وقفوا داك مول الكاميون، والكاميون مطور عارف اش كاين اللور، عارف الدري حاصل. الجدرميه وقفوه وداك الدري ويطل من الفوق الكاميون قال ليه الشاف اش تدير تما؟ امي انت انفاس الشاف. مول الكاميون فين غادي بعدا؟ قال لي ما عرفت ازيد، هذوك تيسرقوا لينا تما، انا شي وحدين غيسرقوا هربت، راه تيطلعوا تيرميونا بالكاميونات، انا تيصحابني نزل، تيطلعوا تيديونا الخضرة وداك الشيء، ويهبطوا داك الدري وهبطينو من الكاميون. اش تدير في الكاميون؟ شنو؟ واش جيت من الفاس؟ جيتي من الفاس؟ وكيفاش جيتي من الفاس؟ داك خويا وداك ولد جيراننا تيطلعوني تيقول لي رمينا الخضرة، وانا من جيت ننزل هذا زاد مول الكاميون بيض مول الكاميون، ولاو الجدرميه مجلسين الدري مصنتين مول الكاميون في محضر، معيطين العائلة ديال، معيطين البوليس ديال فاس، مصيفطين جوج د البوليس مشاو جايبين داك البروش رادينو، جايبين خوه. شوف العملية كي دايرة. نتمنى من الله هادشي يكون عجبكم هاد الليلة هادي، وخلينا شوية خلينا شوية عاودنا شوية ديال القصص متفرقة اليوم السبت هكا وهكا، ولكن بغيت نزيد واحد الكلمة بغيت نقولها في هذه الليلة هذه. اليوم كنا في الجامع والفقيه دار واحد الخطبة وقال فيها على بعض الناس تيربيو الكلاب، على بعض الشباب تيربيو الكلاب، وقال شي واحد كان غادي بواحد الكلب، شي شاب، وداك الكلب عض واحد الراجل من يدو وعض من فخدو وكرفس ذاك الراجل، والاخر هرب وتبعو الكلب ديالو. هاد الظاهرة ديال الكلاب هضرت عليها واحد المرة، هاد الظاهرة ديال الكلاب راه ولات خطيرة في بلادنا بزاف بزاف بزاف، وعندنا شي شباب مع احتراماتي لهم نقول لهم تيقلدوك بحال الببغاء ولا بحال القرود، غير تيشوف شي واحد دار شي حاجة تيديرها. اليوم تنشوفوا الشباب ها هما هازين داك واحد الكلاب مالينوا ولا سميتو مالينوا، غادي جارينو فمو كحل واحد الكلب جارينو، واللي سولتي عليها شنو هذا مالينوا، علاش خديتي هذا الكلب؟ وخطيرين هادو راه خطيرين، تيخدموهم البوليس الميريكان خطيرين، كل واحد جار مالينوا غادي نبيعو. ها انت تشوف كما قال الامام اليوم في الجامع، كما قال يا ربي البارح في الجامع اليوم الجمعة، قال هضر على هاد الخطبة هادي وانا حكمتها في راسي، وتلاحظوا بزاف الشباب ولا تيردوا الكلام. ودخلناكم بالله دابا هاد الشباب واش زعما كلهم عندهم فيلات فيها الجرده، وهما غير ولاد الاحياء الشعبية بحالنا فين عايشين حنايا، الاحياء الشعبية هما اللي مربين الكلاب. البيتبول جرى داك البيتبول، والبيتبول راه في القانون تيتقتلها، في القانون تيتقتل، يتقتل داك البيتبول. راه كاين فصل في القانون بلدي عندها حق جوج بيتبول تقتلو، لان هذاك البيتبول راكم تتعرفوه خطير بحال دوبيرمان، تشقيه يدور في مولاه. واحد القنيطره قتلو، شاف واحد الكلب دايز بقى يتبع عليه، بغى يمشي ليه مولاه تيجر، مولاه تيجر، هو يدور مولاه عند مولاه من فخدو، قتل واحد العرق هنا عندنا في الفخذ، قطعوا ليه مات السيد. اليوم تشوف تيضرب الكلاب اصاحبي وسط عباد الله وسط الدراري الصغار، ما غاديين زعما غاديين، كاين شي وحدين تيبقى غادي وتيتكسوال بالكلب، زعما مول الكلب، تيقولوا الناس ها مول الكلب دايز، كاين تيلبس زعما سروال تري زعما واعر وجار الكلب. شي وحدين تيبغيو يبانوا بالكلب، شوف على عقلية عند هاد الناس، تيبغي يبان وبان بشي كسوه لا عندك، بان بشي ديبلوم، بان بشي طوموبيل لا عندك، انت تتبان بكلب اصاحبي. وفين عايش هاد الكلب؟ تلقاه عايش وسط دارهم، مو مسكينه تقول حيد هنا الكلب، باه تيقول حيد الكلب، الكلب تما تيوسخ واحد الدنيا تما، مو مسكينه تتشوف الكلب، هو تلقى تيحل فمو تيشكر في الكلب. دقيت لي البرا واحد النهار، قلت واحد خينا قلتها واحد النهار، قلت واحد خينا عندك هاد الكلب عند شي واحد، قال لي لا عند شي واحد راه بوراقيه، هذا راه براوي جاي من برا، جابو السيد بوراقي، اتصل بالورقة عند الكلب، هذاك شي واحد يقول لك هاد الكلب عنده وراق ولا ما عنده وراق، عنده شي ورقة ديال الجلبه راه جالب ليه، شنو هي وراقيه؟ عنده l'assurance، كلب عنده l'assurance. الكلاب دابا تيضربوا بهم اصاحبي، شحال كثروا هاد الشيء هذا، مالينوا عنده واحد اللي شاف مالينوا جابوا كلب عاود جاب مالينوا، شي ايام كان البيتبول، شهروا بالبيتبول، جارين البيتبول، وغا هما غا هذوك صحاب تيبغي يبان بكلب، لابس واحد السروال ديال السيرفيطنا ودار واحد الكاشر بيضين ودخل راسو في واحد الصنداله ودار واحد الشعر ها، شفتو كيدير بحال les sioux ديال les Indiens، غادي تتكسول وتيهضر معاه زعما viens ici viens ici reste assis، زعما راه مربي الكلب هذا مربيه. حنا واحد النهار واحد كنا تنديرو footing في واحد ال lac، تنجيو تنديرو footing، وجا واحد خينا كان صاحبنا وما حملتوش من ذاك النهار، جيب تيجري معنا، جيب واحد بيتبول. قلت له بيتبول جايبو انت معاك، ملي دبرتي عليه؟ قال شريتو من كازا، هذا كان تيديرو به les combats. اش من combat كنتي تيديرو به؟ جايب كلب غادي معنا في هاد الصباح تيجري، وهذا بيتبول غيشوف شي دري صغير شي حاجة يمشي ينقز عليه. لا لا مربي. وهاد خينا صاحبنا كان في المانيا وغادي وتيهضر مع الكلب بالالمانيا، تقول له هاتشباخ غوفاخ. وقلت له اجي انت كلب شريتيه من الدار البيضاء وخدام في الدار البيضاء بالالمانيه، انت اش تتخربق؟ لا ما تخافش عليه، ما راه انا دور تهضر معاك بالالمانيه. قال لي كان مربي شي الماني، انت اش كان مربي شي الماني؟ وبقينا غاديين، واحد النصرانية تدير footing، هذا واحد كلب chien berger غادا به، هذاك شد داك القلب قعدو تقتلو، والنصرانية تتغوت وتتاكل وحنا تنجرو فيه جريه ما تجر، وانا خفت منه ذاك الكلب، حاط في ذاك المسكين تقتلو، والله الا تقتلو. ولينا في الدرك الملكي، ولينا في النصرانية تما، ولينا في مصيبة كحلة، ولينا في l'ambulance جات تما تتصنتو دخينا وكلبو مصيبة. هذاك البيتبول راه يشوف دري صغير والله تيهجم عليه، والله تيقتلو. ردوا بالكم من كل شي واحد غادي بالبيتبول، هاد الخر مازال تيضرب الكلاب اللي تيبغي يبانوا بالكلاب، ردوا بالكم بعدوا ولادكم، راه يزيد لعند الدري الصغير. ولا هادو اللي غادي بمالينوا النهار كله هو شد في ذاك الكلب، يشدني في يدو يعضني هنايا يقيسو ويمسخو ويمد لك يدو السلام عليكم. انا ما تنحملش عندو كلب نسلم عليه، والله ما تنحمل، تا هو غسل يديك. ذاك البيتبول بالريوق ديالو تيهبطو هو تيشدو من فمو هذا ويجي يمدك انت يدو. ولكن هما فيهم des microbes، اسي فيهم des microbes، لا تقول لها تنعومو. والراجل عنده جوج بيوت وكوزينه ومدخل دارهم كلب، يلا كلم عندهم حتى السطح ومدخل دارهم كلب في l'appartement، يدو قداش كلب عاش ما تيهضر معاهم تما. وهادو تيدخلوا كلاب ديورهم قد هكا والله ما تيحترموا والديهم بالله. انا ما سمعت لهم في خطوة ديال الباع، في خطوة الجامعة تنسمع الامام تيقول اودي هاد الكلاب راهم كارثة، اش كاين اش كاين اش كاين. انا اضطريت باش نهضر اليوم، حشومه صاحبي والله الا حشومه والله. ودابا ما يكونش الكلب يدير ليه يغطي ليه فمو وشدو بواحد الصمته مزيانه وغادي بيه بجنبو، زعما بغى يخرج الكلب وتجي معاه. ما تبقاش شي وحدين انت غادي الكلب تيدور بين عباد الله. هو مرة يعيط عليه ديك الفرنسي والعوجه viens ici viens ici بلاك ici، غير زعما راه مربيه. وانت ما تربيتي حتى انت تربي كلب، انت اللي تيدور انت وسط الناس وسط عباد الله وغادي بيتبول تيقول لي مربي، هذا مربي واشنو؟ وتيبغي يبانو بالكلب اصاحبي. دابا تشوف الزنقة غادي زعما بغى يبان بالكلب تيديرها تيشوف في الناس زعما واش تيبغي راسو يبين راسو واعر، واش متحضر، واش زعما راه انا شبعاني في دار حتى الكلب شبعان معانا. ما عرفت الله يهدي ما خلق. وتنتمناو من الشباب ديالنا. انا زدت اكدت الهضرة اللي قال الامام البارح في الجامعة، واحد الامام هضر على هاد الكلاب وهضر واحد السيد تعرض لواحد l'accident خايبة، واحد عاد خايب ديال الكلب مسكين طير يدو وخرج عليه عضو وكرفسو غير واحد غير داز في الزنقة وهرب دخينا والكلب يمكن البوليس راهم في البحث عليه. راه نتمناو من الشباب ديالنا فكر شوية في هاد الفكرة هادي وبركة من هاد العوجيه هادي ديال جر معاك كلب جر معاك كذا جر معاك كذا. نتمناو من الله رسالة تتبعي قناة خراز عبد القادر. مرحبا بكم في حلقة جديدة. قبل ما نبدا واحد 4 دقائق غناخدها لكم من الحلقة ديالكم. واحد صاحبي مريض وجاتو شوية السخانه والرعده وهذا وهذا، وقال لي يا عبد القادر شوف اين pharmacie اللي هو خدام دابا، لانه la pharmacie يمكن لك تعيط للشرطة والشرطة تقول لك la pharmacie de permanence، هذا من المهام ديال الشرطة، وتعيط عليهم تقول لك دير la permanence هي ديما راه كاينه في la pharmacie فلان فلاني، الصيدلية فلان فلانيه. هو طلب مني هادشي لان تيقول غنعيط للاخوان ديال الشرطة تيعرفوني غيوريوني، ولا ما تيعرفوني بلا ما يعرفوني، غير هو قال زعما بوليسي غيعرفوه غادي يعطيوه الصيدلية اللي هي فيها الديمومه. اما كل مواطن عنده حق باش يطلب هذا الشيء هذا وتيجاوبوا الحمد لله الشرطة تيجاوبوا. انا قلت انا جيت نشوفك انا ساكن قريب ليا، ومشيت دخلت عنده شفتو ولقيتو عيان ومريض، وقلت ليه فين ديك l'ordonnance؟ عطاني l'ordonnance كانت تكلفك بالدواء غادي نجيبو لك. قال لي واخا. خرج قدام الباب. باش غادي نعيط نشوف la permanence اللي كاينه، لان كاين واحد ال pharmacie حدانا، وغادي نمشي ديك la pharmacie، ديك الصيدلية حدانا، نمشي للصيدليه نشوف معلقين إنا pharmacie كاين، الا ما كانش معلقين نعيط للبوليس غيعطيني المعلومات. جا واحد السيد سلم عليا حتى هو من الجيران، قال لي لاباس بخير، قال لي كي داير شوية هذاك، قلت له غادي نشوف la pharmacie ديال هذا ونجيب الدواء، فلان راه مريض. قال لي وعلاش غتعذب راسك، راه كاين اللي يجيب لك الدواء دابا حتى لهنا. قلت له ودي جاب الدواء الليل دابا الليل وتكون الديمومه بعيدة، كي غنديرو؟ قال لي هذا. جبد التليفون ديالو فتحو وعيطت لواحد السيد، سمعتو تيهضر معاه، قال ليه السلام عليكم السلام، قال لي شوف انا راه فلان واش عرفتيني؟ قال لي انا راه واخد النمرة ديالك وهذا. قال لي ايه، قال لي غنصيفط لك l'ordonnance، حيت كانت عندي انا الوصفة l'ordonnance كانت عندي، قال لي غنصيفط لك بالواتساب وجيب لي هاد الدواء دابا، حنا فين غنتسناوك. شد l'ordonnance صورها وصيفط لذاك السيد وقال لي السيد غيجيب الدواء. قلت ليه ما عطيتيش فلوس كيفاش غيجيب الدواء؟ قال لي لا، هادو راه واحد المجموعة ديال الشباب داروا موطورات وسميتهم سخرني او نسخر لك، كاتبين نسخر لك. هادو المهام ديالهم شنو هما؟ تيدوروا في المدينة. حنا تلاحظوا بزاف الموطورات ولاو تيدوروا في المدينة، بزاف المهن ولات على متن الدراجات النارية، هذوك اللي تيديو الدواء من les pharmacies، ما بين les pharmacies و dépôt ديال الدواء ما بين الصيدليات، ها دراري تيديو البيتزا، ديك البيتزا والماكله كاسكروطات وداكشي تيديهم بالموطورات، تطلبوا بالتليفون وتيجيب لك بيتزا وتيجيب لك الماكلة. كاين بعد الحوانت او المحلات ديال الاطعمة اللي تتصيفطوا لك بلا فلوس، تيجي عندك تيعطيك داكشي اللي بغيتي وتيمشي في حالته. وكاين هاد الاخوان هادو اللي ولاو هاد الشباب ولاو بزاف، تا هما تيدير سخرني، كاتبين سخرني او نسخر لك، كاتبينها في موطورات صفرين شفتهم انايا. وهادو تيقوم بهاد المهمة، تتعيط ليه وتيمشي تسخر لك اي سخره بغيتيها، وتيجي وقلت لك السيد حتى تعطيوه دابا، قال لي 20 درهم. وحنا بقينا واقفين تما في الحومه تنتسناو، وجا داك السيد على الموتور وجا عطانا الدواء وشافوا السيد وخلصوا، قال لها شحال جات وخلصوا. هاد الناس تيجيبوا من عندهم، لما تدير ليه تتصل به بالهاتف، تكون عندك الهاتف ديالو، يكون عندك الهاتف ديالو تيتسخر وتيخلص من عنده، عاد تيتخلص من عندك انت وتاخذ 20 درهم. جميل هذا الشيء، هذا جميل جميل. هاد الشباب هادو اللي جابوا هاد الافكار، هي افكار مستورده جابوها من برا، ولكن جميل بحال هكا الشباب. خدمات اخرين زادوا عندنا في المغرب، هادو تينقلوا الدواء من paramédical للفارماسيانات، هادو تيديو البيتزا، هادو بحال هادو تتسخر تليفون تعيط ليه في الليل ولا فوق ما عيطتي ليه ويجيب لك السخره يجيبها لك. هادشي زوين، وهاد الشباب مساكن ابتكروا هاد المهنة هادي وداروها مهنة وخدامين بها، واخا تنشوفهم في الطريق مثلا تيمشيو بسرعة، لانه الخدمة ديالهم تتطلب السرعة، ولكن هنا تنقول لهم هاد الشباب تيسمعونا ردوا بالكم في الطريق من حوادث السير، راه كاين بزاف منكم تنشوفوهم تيديروا حوادث بزاف، اللي تيمشيو بزاف تيديروا سرعة كبيرة. فعلا ان المتطلبات ديال الناس تبغي شوية السرعة، اللي بغى بيتزا ولا بغى الماكلة، ولكن ردوا بالكم. ولكن هذه مهنة زوينة، وناس انا تنشرهم دابا مجانا، تنقول لكم راه كاين واحد الشباب عندهم موطورات سميتهم نسخر لك، خذوا التليفونات ديالهم خليهم احتياط، ربما تبغي دواء، تبغي ماكله، تبغي شي حاجة، ونعاونوا هاد الشباب هادو وندفعوا بهم للامام. هذه مهنة جديدة استولت علينا وجاتنا وكاين دابا في المغرب. هاد الشباب هادو نبغيو نساعدوهم ونمدوا لهم المساعدة بهاد الطريقة هذه. الحلقة ديال اليوم، الحلقة ديال اليوم فيها جوج حلقات، نتوما تعجبكم فاش تندير لكم جوج حلقات تعجبكم. انا بعض المرات تنقول غندير لكم جوج حلقات، ولكن تنقول ولا تنطولها وتنسول تنقول شحال وصلتوا، تيقول 40 دقيقة تنقول البركة ديت لكم وحده. اليوم لا غنحاول باش ندير لكم جوج، لانه وصلنا للمليون، خصني نبقى نتهلا فيكم دابا حتى وصلت للمليون، نبقى نكون اكثر كرما. تتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. اليوم السبت وانتم تتسناوني، وغادي ندير واحد الحلقة شوية ديال نهار السبت، نساو شوية الجريمة ومشاكل الجريمة، وندخلوا بعد anecdote، بعد الحوايج، بعد الاحداث، بعد الوقائع اللي وقعوا لبعض الناس اللي هما نقدروا نقولوا شبه جرائم، هما شبه جرائم، هي جرائم وقعوا. والناس اللي داروهم ما عندهمش نيه، بان ما عارفينش بان هذا الشيء كيديروا راه جرائم، راه جريمة. وغادي نعاودهم لكم بواحد الطريقة ديالي كما متعودين. ومن هنا تنشكر واحد الاخ ديالي، واحد العميد عبد النبي، سي عبد النبي اللي هو عميد الشرطة كان مصفرو، واللي صاحبي واللي جبد معايا هاد الوقائع هادو حكاهم ليا وتفكرناهم، لان كان خدام معايا، فكرني فيهم، شفناهم وعشنا فيهم وفكرني فيهم وفكرني في وحدين اخرين ما كنتش انا عارفهم. وهاد الوقائع زوينين وغادي نقولهم لكم دابا.